اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. طبعا مازالين في تحضيرات العيد، ان شاء الله اليوم غنقترح عليكم هذا الكيك بجوج طبقات بنكهه الكراميل. طبعا كنا كنعشقوا الكراميل، كتجي رائعة بزاف بزاف. ان شاء الله غتنال الاعجاب ديالكم، ممكن تحضروها لفطور العيد ديالكم، ان شاء الله تعجبكم. والا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ديالي وعجبكم المحتوى، ما تنساوش تشاركوا فيها وتفعلوا الجرس باش توصلكم ما هو جديد. ودابا على بركة الله ندوز المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة نحتاجوها جوج بيضات، جوج معالق ديال الكاكاو، نص كاس ديال الحليب، واحد ال sachet ديال الفانيلا، خمارة ونص، وكاس ديال الدقيق، نص كاس ديال سكر حبيبات، ونص كاس الزيت. اذا هادو هما المكونات. ندوزو باش نخدموا هاد المقادير. غادي ناخذ انا الطراب الكهربائي، غادي نخدم به البيض مع سنيده، ممكن تستعنوا غير بخلاط يدوي ماشي ضروري هذا. غادي نضيف ليه الزيت وال vanille، سكر فانيلا، وطبعا غادي نضيفو حتى الحليب نص كاس، ونخدموا هاد المكونات. من بعد غادي ناخذ الدقيق وجوج معالق ديال الكاكاو وخماره ونص، وغادي نغربلهم في هاد الغربال الصغير. صافي بهاد الطريقة هادي كما كتشوفوا. الصراحة صدقوني راه كتجي رائعة بزاف بزاف. مذاق الكراميل طبعا كنا كنعرفوه كيجي روعه. صافي غادي نخدموهم بهاد الطريقة هادي. من بعد غادي ناخذ هاد ال moule هذا اللي دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق، غادي نخوي فيه هاد الكيك ديالنا وندخلوه الفران يطيب عادي، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. هنا من بعد ما وجدنا الكيك غادي ناخذ شي fourchette ونبدا نتقبوها هكا مزيان، وناخذ هاد الكاس ديال الماء سخون، نص كاس عفوا ديال الماء سخون اللي درت فيه قهوة سريعة الذوبان، ونخويه على الكيك ديالنا. هنا عندي نص لتر ديال الحليب، ضفت ليه 3 المعالق ديال مايزينا، 3 المعالق ديال سكر حبيبات، نضيف له عفوا نص معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان. وهنا عندي هذا ال flan هذا ديال الكراميل هذا الكبير، غادي نضيفو كامل، نديرو فوق البوطه مع التحريك المستمر تيعقد، ونخويو من بعد فوق الكيك ديالنا بهذه الطريقة هذه. طريقه سهلة، وندخلوه الثلاجة ونتلاقاو من بعد فاش يوجد ان شاء الله. هنا من بعد ما وجد الكيك ديالي انا زينته بهاد الزريعه هذه ملونة وهاد العقيقات وبهاد الكراميل هذا. يعني هاد الكراميل راه كتلقاوه في وسط داك flan. هانتوما كيفاش كيجي، يعني جوج طبقات زوينين بزاف، مذاقهم رائع. ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا الفطور ديالكم، علاش لا، ديال العيد ان شاء الله. ونتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني طبعا ب les likes ديالكم وبارطاجيو الفيديو، ما تنساونيش من تعاليقكم، والى اللقاء في فيديو قادم.